تنظم وكالة تحية التراث والتنمية الثقافية يومي 1 و7 مايو القادم تظاهرات ثقافية بعدد من المتاحف الوطنية والمواقع الأثرية والمعالم التاريخية، وتتنزل هذه الأنشطة في إطار الاحتفال بشهر التراث في دورته 32، والتي تقام بداية من 18 من أفريل وتتوصل إلى غاية 18 من مايو المقبل، تحت شعار تراثنا موروث حضاري مورد اقتصادي. متصرف مستشار بوكالة تحية التراث والتنمية الثقافية رملة الحصيرية. 1 مايو 2023 تتزامن هذه الأيام مع الدخول المجاني للمتاحف والمواقع الأثرية والمعالم التاريخية. تتخلل هذه التظاهرات التنشيطية معارض مشاركات لعديد الجمعيات، لدينا ندوات وورشات حية. 1 مايو يحتضن مركز تقديم تاريخ ومعالم مدينة تونس تظاهرة بعنوان تراثي حي وبه نعيش. الموقع الأثري بأودنا لدينا تظاهرة تحت عنوان تجارب غامرة ورقمية لتسمين التراث. معلم رباط سوسة تظاهرة بعنوان صنعة أجدادي رزق أولادي. 7 مايو عندنا في مركز تقديم تراث ثقافي لمدينة دستور تظاهرة بعنوان تراث بلادنا ثروة اقتصادنا. الموقع الأثري بأوتيت الزيتونة فخار سجنان موروث ثقافي واقتصادي. المتحف الأثري والإثنوغرافي بالمقنين بتراثي نقوي اقتصادي. المتحف الأثري بقفصة التثمين والتجديد في التراث القفصي. متحف كسرى للتراث التقليدي لدينا بتراثنا ينمو اقتصادنا.